ايس كريم كمان بتعملوا لي مشكلة؟ لا. 1 2 3. Hi family. صباح الخير guys، كيفكم يا احلى عيله بالدنيا؟ اليوم كتير يوم حماسي، ليش؟ لأنه نحن وياكم رح نعمل وأخيرا تحدي السيارة اللي قدامنا لأول مرة ببلد عربي. قلتوا لنا كثير كثير صعبة، بس عملناها بلندن وجربتوها وما زبطت وما بعرف شو، رح نجربها اليوم. لأنها صعبة وقلتوا لنا إنه صعبة تزبط بلبنان، فاليوم رح نجرب نعملها. ومش بس هيك، الماما اللي إلي معنا رح تكون بالسيارة، هلا رح نفوت، وهاي خالته وهاي ماما وكل هالأخبار. رح نعمل مقلب فيها إنه أنا ويحيى اتخانقنا ونشوف ردة فعلها. شو رأيك؟ Anyway guys، قبل ما نبلشوا بالفيديو اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، حطوا like، حطوا كتير لايكات. يلا. Before we start the video، في شكر خاص لمين بدنا نعطيها اياها؟ Okay، بدنا نتشكر كتير Advance Car Rental. ليش؟ ترى ليكو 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 ليكو، بدي اعمل هون slow motion السيارة. شكرا كثير ل Advance Car Rental على الخدمة الرائعة اللي إلهم. والله العظيم يا جماعة ما عم بخلونا نهدى، دايما عم يبعثوا لنا أجد السيارات، أحسن خدمة، ودايما عم يهتموا بأدق التفاصيل لحتى نحن نكون مرتاحين. شكرا كثير Advance Car Rental، وخليكم لآخر الفيديو لقلكم شو الهدية اللي رح يعطوكم إياها Advance Car Rental. يلا نبلش الفيديو يا سحر. سكري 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 ميمي سكري. شو ماما، جاهزة للتصوير؟ جاهزة؟ جاهزة. بدنا اليوم نعمل هيدا التحدي نحن وياكي، تحدي غير شكل، انت كنت تحضريه على اليوتيوب. صح. بس هلا رح تشاركيه معنا. Okay يا جماعة، رح اعرفكم كمان على الجندي المجهول، يا مجهول مهدي. Hi مهدي. مهدي شريكنا معنا بالشغل هون ب World of Business، هو رح يجرب قد ما فيه يصور الكاميرا الخفية. Hi ميمي. رح يجرب مهدي يصور ردة فعل الموظفين، لأنه رح ينصدموا إنه شو هيدي جاي هي وجوزها وعائلتها كلهم، شو يعملوا؟ ياخذوا مثل السيارة اللي قدام. جاهزين؟ يلا. So أول شيء رح نعمله، رح نروح على محل ببيع coffee وما coffee، بس تعرفوا شو اللي بضحك؟ إنه إذا بيطلع لنا شغلة واحدة بس، so ساعتها أنا بدي أشرب، يحيى بده يشرب، وماما بدها تشرب، وميمي بدها تشرب، ومهدي بده يشرب. يعني هلا شوفوا الضحك شو بده يطلع لنا. يلا خلينا نشوف. Okay يا جماعة، so جينا أول شيء لهون. مرحبا حبيبي، بدي اطلب منك نفس الشيء مثل السيارة اللي قدامي. ايه بس ما تقلي شو هي، خليها surprise. شو أول كون رح يكون تلبيط كثير. بنحلم فيها، ان شاء الله هيك ما ينكسر جزداني اليوم. شو طالب؟ يا غزير. لا عن جد عم تحكي؟ بدنا شي coffee، ما بعرف شو هيك. ان شاء الله تكون شي قهوة او شي تنشرب. ان شاء الله تكون لخمسة اشخاص كمان، بس بدنا نتخانق كلنا على نفس ال drink. كلنا على نفس ال drink. هلا تخيلوا. ليه طلع حبيبي؟ لا لا ما بيأسف، ما بيأسف حبيبي. هاي جمال لبنان يا جماعة. كل شيء بتاخذوا ببلاش. لا والله الكرم، الكرم مش طبيعي. نحن خلينا العرب نعطيهم غير شكر شكل. خاص ل Blend على هيدي والله العظيم Blend، thank you. عليك هيدا الصيف. يسلموا حبيب القلب. شو اسمه هيدا ال drink؟ هيدا Blend Frappe. Blend Frappe. هيدي اشهر شيء عندكم؟ نعم. هي اشهر شيء عندكم؟ Okay thank you. عشان هيك عم بيطلبوها. عشان هيك حتى ندوقها. يلا. Okay، عندنا مشكلة كثير كبيرة، نحن خمسة اشخاص وعلى واحد على drink. وحدة. بس صراحة مبينة كثير طيبة كثير كمان. مبينة طيبة وحياة الله. شوفوا الكرم العربي، يعني أنا بدي 100 سنة ببريطانيا أمرق يجي حدا يقول لي اتفضلي هيدي هدية أو اتفضلي. والله نحن الكرم، نحن العرب الكرم خلق لنا. ما تقولوا لي. شو عندك رأي؟ شو؟ دايما هيك شغلات بيعطوها للأكبر سنا. عن جد؟ طيب انت رح معك تدوقيها. حق، انت بدك تدوقيها انت اول رح شيء. تدوقي. قربي قربي لا، يا بدك ماما، تدوقيها قربي. اول شيء. معها حق، الأكبر سنا. عارفة حالها شو صح. عاملة؟ والله هيك حنطلع جوعانة بسم يعني. الله تفضلي، قربي قربي فرجينا يا ماما، قربي لنشوف ردة فعلك. ليك ميمي طيبة. ليك ميمي. Wow. طيبة؟ لكم. لا بدها ايه؟ طيبة؟ عن جد طيبة؟ أنا كمان. انت كمان؟ يلا دوقي. يلا تعال دوقي كلنا نفس حبيبتي. الشليموني يا جماعة، عادي. طيبة؟ طيبة؟ بيمشي الحال؟ عجبتك؟ صارت تشرب قهوة بنت. خلص يلا هلا يحيى. الله. انبسطت ميمي، انبسطت. شو طيبة؟ هلا شيل المزح. Oh wow. عن جد طيبة. هلا على اخر شيء، عن جد شيل هلا المزح. هلا كتير طيبة. هلا العترة على مهدي، على اخر واحد بده يجرب. طيبة طيبة. Yeah. كثير طيبة. Wow. بتعرفوا ليه طيبة؟ روقي يا ميمي. بدها اكثر، اعطيني هي تقبل، اعطيني اياها، اعطيني. بتعرفوا ليه طيبة؟ لأنه في بقلبها طعمة القهوة العربية. صح. صح خالته، مزبوط. بتجنن. انه مثل frappe بس مع قهوة مع عربية. قهوة عربي، انه بالعادة بيعملوها مع قد ايه بتعطيها من 10؟ 10 من 10. 10 من 10. قد ايه بتعطيها من 10؟ 10 من 10 اكيد. ميمي قد ايه بتعطيهم؟ 10 10 من 10. يلا ماما بدنا نعطي عمو مهدي، تفضل يا مهدي. لا لا ميرسي. شو طيب؟ قرف مهدي. okay شربنا قهوة، بس صراحة ما صحصحنا لأنه قسمنا القهوة على الكل. على الكل الا مهدي، انا مأكد انه قرف. شو بدهم يشربوني؟ فهلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نروح على محل بيعمل drive through. شو هي؟ مناقيش، مش بس اي مناقيش، مناقيش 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 على الصاج. yes yes، من 10 كوم من 40 يوم شو؟ اصبح منهم 100%. مناقيش على الصاج غير شكل. لنشوف هلا حظنا اذا بدنا نقسم المنقوشه على الكل او عن جد رح يكون ان شاء الله السيارة اللي قدامنا طلبت كثير، فخليكم معنا. بدي اطلب نفس الشيء مثل الشخص قبل طلب. okay؟ وصلنا على محل مناقيش نتروق من بعد. طلع ما في صاج، الكافي. في مناقيش بس ما بيأثر. بس هلا حماس، بدنا نشوف منقوش ايش بده يا يطلع. رب شي 5 منقوشة نبلش نهارنا هيك على السريع. الله. اجا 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 اجا. يلا. اجا. شو ها؟ هول هن بس؟ يا شو بيتزا؟ شو ها؟ معجنات بيتزا يا ماما. انت بتحبي البيتزا يا ميمي؟ منقوش بس. ايه منقوشة منقوشة كاتشب هاي. بيتزا هاي. يلا كلي وحدة دوقيها اذا طيبة. الله. كنا كلنا جوعانين، ليكو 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 يا جماعة كلهم صدم. ايام اعياد هلا كل العالم بالبيوت عم تاكل. صح دوقيها يا ميمي اذا طيبة، دوقيها. دوقيها لميمي. تفضل. ميمي لا. مثل كرواسون. مثل كرواسون. يلا كلي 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 يا ماما، كلي انت. عنا. طيبة، خليها لإلك. يلا يحيى دوقها. طيبة بس يا ريت شي 20 حبة. يلا دورك دورك. يلا. مهدي بدك قلت لها ما بدي. مش كتير. حرام يعني على النعمة، بس مش طيبة صراحة، باردة. شو ماما؟ شو؟ باردة. باردة باردة. ما حبيتها. مهدي شو؟ ما حبها؟ guys انا حبيتها شوي، بعطيها 6 من 10، انتوا قد ايه بتعطوه؟ لا انا 5. 5، 3، مهدي قد ايه؟ 4. 4، ميمي قد ايه؟ بتعطيها number؟ 1. 1. يلا خلينا نجرب حظنا. حنضيع شوية وقت وبعدين حنروح على وقت الغداء. يلا. okay؟ يلا. بعد الترويقة شو اجى هلا؟ لقينا محل drive through شاورما. هيدي شاورما. عن جد اطيب ما شاورما. بعرف هيك قالوا. أنا. شو يا ميمي بدك تاكلي شاورما؟ لا. ما بدك شاورما؟ عن جد؟ okay بدي اخبركم شغله، انه ميريام ما بتحب الدجاج ولا بتحب اللحمة ولا بتحب، يعني طالعه نباتيه البنت، ما بعرف لمين. صح يا ميمي؟ ماما جاهزة للشاورما؟ جاهزة. لنشوف كم شاورما رح تطلع لنا هلا. يطلع لنا نص وحده. خلي يطلع لنا شي 20 30 أنا وحده. ميتة جوع. انا ما عادش بدي غير هالتحدي. اي والله. بدي عذبك، بدي اطلب نفس الشيء مثل السيارة اللي قدامي طلب. الله يستر. ايه نفس الشيء. انصدم. ما بيأثر ما بيأثر. تمام. شو قال لك؟ شو طالب هيدا؟ ما بعرف. الله يستر يا جماعة. مأكد قلت له ايه، ما بدي اياك اقول لك قلت له ايه. يلا خلينا نشوف. ايش ايش؟ يلا اجا، يلا اجا. يلا اجا. يسلموا. شو هيدا؟ شو هيدا؟ يا طلع لنا توم. يا ميمي بدك توم؟ بدك تاكلي توم؟ ايه. بتحبي التوم؟ بس بيطلع ريحة تمك. It's okay. ايه عادي يلا. oh my God بدك دوقها عن جد؟ يا بدي التوم. يلا دوقها دوقها يلا دوقها. طيب مش عارفة. له طيب يحيى. يلا قلبي ميمي يلا. طيبة؟ طيبة؟ My turn. Your turn. يلا your turn. حبيتها. حبيتها ايه؟ الله. طيبة يا ماما؟ حبيتيها؟ على فكرة كثير التوم طالعة لإلي. ميمي بتحب التوم. ان شاء الله المحل الثاني يطلع يشبعنا، ما عادش فيه. انا ميتة جوع، ميتة جوع. ما هالمنقوشة. مرحبا، كيفك؟ مرحبا. كيف الصحة؟ كيف كل شيء؟ عندك مشكلة تصور وجهك ولا؟ نعم. فينا نبين وجهك؟ بلا الوجه، okay. بلا الوجه، okay. بدنا نطلب نفس الشيء مثل الشخص قدامنا طلب. بدكم تطلبوا الطلب اللي طلبه من قدامكم؟ 100%. ايه 100%. الله يستر يا جماعة، ليك ميتين جوع، ميتين. ان شاء الله يطلع شي 4 5 سندويشات. ان شاء الله، كثير جوعانين. شو؟ أنا جوعانة. يلا يا ماما رح ناكل، رح ناكل يا عمري انت، رح ناكل. ماما انا خايفة هون عن جد بس يعطونا طوق، بس يعطونا توم. تخيلي. انا خايفة بس عن جد يعطونا توم. ايه لأنه تبسمت بتصور هيك. هيك يا جرب اعرف السيارة اللي قدامنا شو طالبة. ما بعرف بس شهد، بس مبين في اثنين باكيت، ان شاء الله يكون مليانة ان شاء سندويشات. الله يا رب. يلا okay، هيدي اول شغلة يا جماعة، يعني في اشياء بعد. بعد في اشياء اثنين من اللي طلبوه اللي قبلكم. الله، لنشوف شو يا يحيى. طلعنا بطاطا. بطاطا. وين ميمي؟ ميمي هون لإلك. ميمي، ميمي هولا مين؟ يلا يلا يلا. هولا إلك. قومي عادي كده يلا. ها هاي شو في كمان؟ انا ميتة الجوع ما بقى بدك فيني. كاتشب بابا؟ حط لنا كاتشب يلا. سخنة؟ ايه. طيبة بس؟ yummy. yummy، ياك صحتين يا عمري انت. طيبة بطاطا اللي كثير. ان شاء الله الشغلة يكون شي سندويش. ان شاء الله. وعلى فكرة انا عاملة diet، بلشت diet، والدكتور هلا بهاليومين بيعطيك لي نظام diet ما بيفهم، فهلا شو عم بعمل؟ عم شبع حالي. هو هيك. طرفك. يا ريت اللي قبلكم طالبين شي 5 بطاطا. قد ما طيبين. شكرا، bye bye. okay okay، لحظة يا يحيى لحظة، مبينين كم وحدة؟ فرجيني. يمكن بس. شو؟ جوعانة يا ميمي؟ بعدك جوعانة؟ هيدي هيدي طاووق. طاووق طيبة. طيبة طاووق. يلا لنشوف إذا طيبة، لنشوف. okay هيدا نشوف إذا رح تحزروا، كم طاووق بتحسي كم سندويشة؟ اثنين، مبين اثنين. طيب ميمي كم وحدة؟ 1. 1. طيب ماما؟ أنا بقول 3. 3. مهدي؟ 4. 4. طيب يلا. اوه كم واحد؟ أنا رح 1 2 3 و4. برافو. برافو مهدي، مهدي عرفها. okay يلا هات لازم ياكلهم كلهم مهدي. مهدي لازم تاكلهم كلهم. هات ندوقها اذا طيبة او لا. okay بس افرجيكم ساندويش الطاووق شو بيجي بقلبها. حبيت drive thru هون اكثر صراحة. صح، بتحس هيك في كلها اكل هيك. طيب هونيك. يلا دوقيها ماما، دوقيها. يلا دوقي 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 دوقي. wow. طيبة؟ يا خلص اذا عجبتها لميمي خلص. حبينا فعلا ال drive thru هون لانه بتحسوا في اكلات هيك تشبهنا. ايه شاورما، شو اسمه، هلا طلع لنا توم بس ما بيأثر. يلا طلع لنا توم لندوقها. وهي إلك. لا إلك. خليني ادوق من لإلك. أنا بدي. ماما دوقيها دوقيها. أنا بدي ولا. تعالي اياها. هلا ميمي. هلا ميمي هالشكل. كثير طيبة، كثير طيبة، عن جد حتى طيبة. الطوقات فيها هو الدجاج رائعين. كله. wow. يلا نجرب ماكدونالدز هلا. انا مش متحمس على ماكدونالدز صراحة. في خبز. صراحة نحن ميتين جوع، أنا رح أفقع. شو قديش نسبة الجوع عندكم؟ أنا برمضان ما جعت. شو عليهم كلهم؟ شو يا مهدي قديش جوعان؟ أنا جوعانة. قديش جوعانة يا عمري؟ يلا بعد عنا أمل واحد. شو يحيى يا قلبي؟ كيف ماكدونالدز بعد اخر drive thru عم نجرب ماكدونالدز، ان شاء الله شي 20 برجر هيك على ذوقك. بدي اكل وما بقى فيي، انا صح عامله diet بس مش لهالدرجة، مش لهالدرجة. كأنه تحدي انتبه يا حاسس. قلبي فوت بالحيط. يلا تحدي diet هيدا. اهم حاجة لاحظت هن خايفين علينا. hi. احلى شيء بلبنان، بنشوفكم بنصور وبنقول لكم hi. طيب خلينا نروح هلا على ماكدونالدز لانه عن جد كثير جوعانين كثير، الجوع قاتل. يلا يا يحيى طير. يلا يا جماعة صاير حادث هون. شو شو ها؟ فتت في البوتو يا هرب. قاعدين عم تضحكوا يا ظالمين انتوا كلكم لك ميمي. okay يا جماعة وصلنا على ماكدونالد ويلا. بدي اطلب نفس الشيء مثل السيارة قدامي طلب. okay من هون بيجي ال surprise guys. surprise المفاجأة. إن شاء الله هيك شي كلنا خمسة ناطرين. burgers. لك كيف ليك كلنا ليك مهدي مجهز الكاميرا عم بيصور وماما كله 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 متحمس مترقب. رح ناكل هلا اطيب وجبة ماكدونالدز. Are you excited? يلا هلا. يلا يحيى يلا. أوه عفوا شباك الغلط. مرحبا. صحتين. Thank you. يحيى يحيى شو هيدا؟ وين الاكل؟ Guys، صيام اليوم، ما هو بعد شهر رمضان انا قصدا عملت واحدة ليلة. بس انا وياك. لك بيبي كيفت، بيبي كيفت. واحدة لك، واحدة لك وواحدة لنا. ليكو ليكو. شوف فرجيني شو مكتوب، مبيني McFlurries بس على اي flavor؟ خديهم شوي. انت ليش بتنق؟ خلص. شو عم نق انا؟ ليش شو بتضلك بتطلع؟ تنق؟ ماما روقي، ليش بتضلك تنق؟ واحد Oreo واحد لوتوس. يعني إيه انا عادي. اخذت التحدي كم شو مرة؟ خلص شو طفي الكاميرا. Okay طفيت الكاميرا. شو قصة هذا التحدي؟ شو فيها يعني؟ يعني هلا على ال ice cream كمان بتعملوا لي مشكلة؟ لا مش بنعمل مشكلة، بس هو مش طبيعي. حموه شو لا يا خلصنا يحيى، رمضان ليك شهر كامل صيام. بنزل من السيارة، ما عادش بنزل من بدي هالتحدي يا زلمة. بنزل من السيارة، ما بنزل من تبلش هلا السيارة. قدام العالم. خلص صح. لا مش طبيعيين انت، مش طبيعيين عن جد مش طبيعيين. اكلت لي اياها انا كمان. بدي اياها هيك، اعطيني اياها، اعطيني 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 اياها. يا سحر معقولة؟ أنا بدي. معقولة؟ يا كيفك؟ مجنونة بنتك. ما كمان انت اجل منا، اثنين اضرب من بعضكم. استغفر الله واتوب اليه. استغفر الله، عن جد انا تاني مرة ما راح اظهر معكم بعد. احكي لك شو كلمة انت ما الثانية. راح احكي شيء كمان، الحق عليك. كيف الحق علي؟ كل مرة بدافع عنك، المرة لا الحق عليك. برافو معك حق. انت بلشت بضلك عصب معصب، ما بعرف من لما جيت على لبنان بتضلك معصب، مش عايز وحده، مش جوز وحده مثلك اكيد حضل معصب. والله اخذت ال ice cream بتمد تمك وبتاخذهم. لا ما كانت بايدي، كانت بايدي، هي شالتها عنا، عم باكل عم اخذتها منا. استغفر الله واتوب اليه. طولوا بالكم شوي كمان، ما بيصير هيك. ما عادش بدي ice cream اصلا انا. صح يا قلبي. والله برافو عليك. شو هاي؟ شو؟ مقلب. مقلب كمان، مقلب. ما طفينا الكاميرا. مرة لشوفكم عم بتدبحوا بعض مش بتدبحوا. فاني طيبة ميمي. بس والله جوعانين. بتعرف شو عملت؟ حطت اصبعها وانا زعلانة. لا guys وحياة الله ميتين جوع، فخلص خلينا نخلص التحدي ونروح بس ناكل. قبل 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 ال surprise هو انه Advance Car Rental Company عطوكم خصم 10% بس تقول لهم ال YS Family وبيمشي الحال. يعني اي شخص هلا جاي على لبنان بده يستاجر سيارة، هلا فترة الاعياد وغيرها وغيرها وغيرها، ماشي بحط ال discount code وبيطلع له هيدا الخصم. وعن جد وحياة الله Advance Car Rental بتجنن. وانت yummy yummy. ماما دوقي ال Oreo. طيبة ها؟ دوقي ال Oreo. Oreo ice cream. هي Oreo ice cream. خدي. مثل لا هيدا لوتس. هيدا لوتس، هيدا Oreo، دوقيها ماما. Anyways يا جماعة هيك بنكون وصلنا لختام هيدا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. انا كثير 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 عجبني to be honest. بس انا صدمتوني باخره. انا كثير بحب ال surprise الصراحة. واذا انتم جديد واول مرة بتفوتوا على القناة اشتركوا بقناتنا، فعلوا الجرس. مبسوطة بال ice cream، مش مشغولة ميمي صراحة مشغولة وإلا بالحق. أنا بحس طلبوا ice cream آخر شيء عشان شوب شوب كثير اليوم، فهاي هو المنطق فيها. طيب يا جماعة ماما بنعتذر منك، عملنا مقلب مهضوم فيكي. Anyway guys بنقول لهم bye. يلا كلنا سوا نقول لهم bye bye. ميمي سكري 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 بوم.